ميركل تتوقع استمرار إجراءات الإغلاق بسبب كورونا في البلاد حتى أبريل. أبلغت المستشارة الألمانية أنغيلا ميركل المشرعين في حزبها المحافظ أنها تتوقع أن يستمر الإغلاق في ألمانيا للحد من انتشار فيروس كورونا حتى بداية شهر أبريل القادم. ونقلت صحيفة بيلد الألمانية عن ميركل قولها: إذا لم ننجح في وقف هذا الفيروس البريطاني، فسنواجه 10 أضعاف عدد الحالات بحلول عيد الفصح. نحتاج من 8 إلى 10 أسابيع أخرى من الإجراءات الصارمة. إلى ذلك قالت المستشارة الألمانية أنغيلا ميركل في رسالة فيديو نشرت على الموقع الإلكتروني للحكومة الألمانية السبت: إن أسابيع الشتاء المقبلة ستكون الأصعب من حيث تطور وباء كوفيد-19 في ألمانيا. ومنذ 16 ديسمبر الماضي جرى في ألمانيا تشديد الإجراءات، فقد تم إغلاق جميع المؤسسات باستثناء محلات البقالة ومحلات الأجهزة الصغيرة ومحلات بيع الأدوية والصيدليات وأخصائي البصريات والبنوك وأكشاك الصحف ومكاتب البريد ومتاجر الحيوانات الأليفة والمؤسسات الطبية. وطلب من السكان عدم مغادرة المنزل دون سبب وجيه، كما طلب من الأشخاص القادمين من مناطق خطرة من ناحية انتشار الوباء اجتياز اختبار مزدوج لشرطة 19 عند وصولهم إلى ألمانيا. وهدد كبير موظفي المستشارة ميركل بتمديد الإغلاق إذا لم تمتثل الولايات الفيدرالية للإجراءات المتفق عليها حتى 31 يناير، حسب ما ذكرت صحيفة بيلد في 7 يناير. المصدر: رويترز.